خوتي المغاربه، السلام عليكم مره اخرى مع فوز في حلقه جديده بفيديو جديد. كنشكركم بزاف على داك الدعم ديالكم في التعاليق. هذا ما كيزيد غير يحمسني انني نزيد نجتهد في لي دومين في المجالات ديالي، في البحث على شنو غادي نقدم لكم. لهذا انا بقاو بداك الحماس اللي شفت دايرين نتوما، زدت انا في داك الحماس ديالي وزدت شويه كما تيقولوا في كسيراتور، وبغيت ندير شويه الفيديوهات باش نفهم الناس شي حوايج اللي مازال ما كيتفهموش. ولهذا بطلب ديال الناس تيقول لنا وضح لنا فوش شي حوايج راه ما تنعرفوهمش. واليوم ان شاء الله خصصت واحد الموضوع مهم، خارج على التعاليق، خارج عن المواضيع اللي تيكونوا اللي كنعاودوهم وكنكرروهم، والمشاكل ديال الناس والهموم ديال الناس مع الفيزا. اليوم ان شاء الله غنديروا واحد الموضوع مهم بزاف، وبغيتكم تنتبهوا بزاف لهذا الموضوع اللي غندير، لانه مهم وتيلعب دور كبير، تيلعب دور كبير في الفيزا ديالكم. وشحال من واحد كيجهلوا وما كيعرفوش وتيقول انا غير تنعمر وصافي وندخل الدوسي والدنيا هانيه. لهذا الغرض انا اليوم غادي نخصص لكم كيفية ملء الاستمارة، لأن الاستمارة كتلعب واحد 50% في الملف ديالك، وشحال من واحد ترفضات ليه الفيزا وما تيكونش عارف بأنها من الاستمارة. على هذا السبب شحال من واحد كيقول لي فوز راه ترفضات لي الفيزا، داروا لي في 3، داروا لي في 8، راه 8 حتى هي داخله فيها الاستمارة وما تيكونش عارف. لهذا الشيء اللي تنقول لهم انا الرقم 8 راه فيه بزاف ديال الرفض. والرقم 8 بحال شي واحد كدوزو السكانير وتيقلبوا وكتألموا شي حاجه في الذات ديالو، وكيقلبوا عليها في الذات وما كيلقاوهاش، وكيكون غير واحد الفيروس اللي داخل عنده، وكيبقى يتقلب وما كتلقاهش على واحد المده عاد كيبان داك الفيروس اللي كان مخبي في الذات بحال هكاك الرقم 8، لان فيها بزاف ديال الرفض. ولهذا الواحد كيجهل الرقم 8، ومن هاد الاسباب تتكون الفورميلار حتى هي في الرقم 8. شحال من واحد كيعمر وكيدير اخطاء وما كينتبهش وكيدخلهم في الدوسي، وكيكون الفورميلار هو السبب د الرفض ديالو. لهذا السبب هذا انا غندير لكم اليوم الموضوع ديالنا هو الاستماره. الاستماره عندي هنا بزاف ديال الاستمارات، عندي ديال المانيا، عندي ديال ايطاليا، عندي ديال البرتغال، عندي ديال هولندا. ولكن الموضوع ديالنا ماشي هما هاد الاستمارات اللي غادي نقول لكم كيفاش كيتعمروا، ولكن الموضوع ديالنا هو هاد الاستمارات فرنسا لان عليها الطلب، وجاني الطلب كتر ديال الناس د فرنسا. وهادوك غادي نديروهم ان شاء الله في حلقات متدرجين، مي غيكون عندنا حوارات مع المشاركين مره نبقاو نلوحوا واحد الاستماره في الاخر الحلقه، ونوريكم الطريقه والكيفيه كيفاش كتعمر. اليوم ان شاء الله الموضوع ديالنا هو الاستماره د فرنسا، كيفاش تعمر، الطريقه كيفاش تعمر، باش غتعمر، شنو غادي دير، والطريقه كذلك النتيجه اللي كتكون ديال الاداره اللي كتكون في الجنب. وشحال من واحد كيجهلها، لان التقرير ديال الفيزا ديالك ماشي التقرير اللي تيكون في الكوميسيون لداخل، ولكن التقرير كيكون كذلك هنا في الفورميلار. وشحال من واحد ما كيكونش عارفو النتيجه ديالك تتعطى هنا في الفورميلار، هنا كتكتب، وهنا كيديروا لك المعدل واش سقطتي ولا نجحتي في هذا المطبوع هذا. وفي اخر الحلقه غادي نوريكم ديك النتيجه فين كتعطى وشنو تيتكتب فيها وعلاش كيتكتب فيها ديك النتيجه. بالنسبه للاستماره انا كنصح الناس ما يعمروا لا بستيلو زرق، لا بستيلو خضر، لا بستيلو احمر، لا بقلم الرصاص. من الاحسن يعمروا بستيلو اسود، ويكون الخط ديالهم جميل. وحتى لما كانش الخط ديالهم جميل يحاولوا يديروها طابي في الوورد ويامبريميوها ويجبدوها، وها هما تهناو من الخط ديالهم. لهذا كنصح الناس اللي عندهم الخط ضعيف ما يحاولوش يعمروا بالستيلو ويبقوا يغامروا، لان الا قبضتي فورميلار وعمرها هو وعطيناها لثلاثه د الناس وقراها واحد وما قراوهاش جوج، دونك داك الفورميلار ملغيه، بويسكو جوج ما قراوهاش راه ما فهموا والو. هكاك كذلك ملي كتعمرها وكتدخلها للكونسولا يمكن واحد يقراها والكونسول ما يفهمهاش. لهذا السبب هذا تنقول لواحد الا عنده ليكريتور مزيانه وديلات خدمه جوسكين مزيانين ويعمر بي غون شيفر يبانوا بالوضوح. الا كان شي واحد عنده الخط جميل سواء في العائله، سواء شي واحد عنده اجونس، شي واحد عنده تيليبوتيك ومكلف بهادشي ديال التعمار، شوفوا ليه الخط ديالو كي داير. الا كان الخط جميل عنده خليوه يعمر، الا كان شي خط ماشي هو هذاك جروا منه الاستماره ما تخليوش يعمر، لان الخط الا كان ماشي هو هذاك الاستماره كلها كتلغى وكتاثر لك على واحد 50% في الرفض ديالك ديال الفيزا. انا درت هنا واحد ليكزومبل، عمرت لواحد السيد هنا واحد الطالب، ولكن ماشي هو، انا عمرت غير وهمي باش نوريكم الكيفيه كيفاش كتعمر والارقام اللي كتعمروا فيها. كنجيو لهنا وكنديروا، انا درتها كبيره في الاسم ديالو العائلي،
ونقصت لكم جوج ودرت 3 الاسم الشخصي، وجيت لهنا ودرت تاريخ ازدياد والمدينه والبلاد والجنسيه، ولهنا واش ذكر ولا انثى، وكوشيت هنا حيت هو عازب درت سيليباتير، وجيت لهنا ودرت نيميرو ديال البطاقه الوطنيه ديالو، ها هي في النيميرو 11، وفي النمره 10 هذه خاصه بالقصيرين. 12 درت باسبور اوردينير بويسكو لي باسبورات كيكونوا على الاشكال والجوازات على الاشكال مي كيدفع الواحد في الشركه. كاين الجواز العادي، كاين الجواز سبيسيال، كاين الجواز الاترونجي، وكاين الجواز الدبلوماتيك اوتر باسبورات. كاينين الانواع، كل واحد في كيقصد الشركه وشنو كيدير في داك الجواز في داك الكوشي. كنجيو لهنا كنديروا النيميرو دو باسبور. ها هي درت لكم دوز الفابي بي اش. الباسبورات كيكونوا في ار زد اك كيو بي، كل واحد على الاشكال شنو عنده كيدير الارقام ديالو. وكتجيو هنا وكديروا الديليفرونس، فوقاش سلمتوا الجواز وفوقاش صلاح تاريخ انتهاء الجواز والمدينه من خديتوه. راه هما واضحين، حيت هاد الفورميلير هادي راه طبيعيه كتعمر. انا هاد الفوق هذا كله سهل، انا غنهبط لكم المواقع اللي مهمه. الفوق كله باين لي زادريس، التليفون ديالكم اللي غديروا. كنصح الناس اللي كدير التليفون دير التليفون اللي كيكون خدام ديما، ما ديرش شي تليفون اللي ساكت ما كيجاوبش، لان داك التليفون راه كيجي فيه الميساج كيقول لك اجي تاخذ الباسبور، وانت كيقد يكون جاك الميساج وما عرفتيش جاك الميساج تقول تعطلوا عليا، هو راه الباسبور ديالك واجد، يمكن صيفطوا لك الميساج ما وصلكش في داك التليفون اللي درتي. لهذا كنصح انا التليفون نهار دفعوه خلوه ديما خدام حتى تدوز المده ديال الجواز ديالكم، وديك الساعه سدوه ولا خليوه. كنهبطوا هنا كنديروا لادريس، كنديروا التليفون، كنديروا واش هو ايتيديون ولا هادي. راه كاين اللي تيكون خدام مستخدم، كاين اللي تيكون الوظيفه العموميه، كاين اللي تيكون فلاح، كل واحد شنو كيدير تما. كنهبطوا هنا، انا درت ليه لو نون ديال الليسي ديالو في النيميرو 20. مي درت ايتيديون هبطت في النمره 20 درت ليه العنوان ديال الليسي واش من ليسي كيقرا. نتوما الا كنتو في الشركه كديروا اسم الشركه والادريس ديالها والتاريخ ديالها. كان موظف كيدير اسم الوزاره فين خدام، كل واحد شنو كيدير هنا لادريس. ما درتيهاش ماشي مشكل. كنهبطوا هنا كنديروا سياحه بويسكو هو درت ليه لا ريزيرفاسيون دوتيل من الظهر ديال الاستماره، دونك غادي يدير توريزم. ولا جاتكم ليبرجمون كديروا فيزيت لا فامي يعني زياره عائليه، ولا كنتو غاديين رياضه كديروا سبور، كنتو غاديين الفن كديروا كولتور، كنتو غاديين شي حاجه اخرى كتبريسيزيو اوتر بريسيزي. كاين مثلا اللي كيونس باه كيكون مريض تيديروا accompagner mon père pour aller à l'hôpital، تيكتبها دوطخ بريسيزي حيت ما مكتوباش، وكيكتبها بستيلو اسود وكتكون واضحه. تنهبطوا هنا وكنديروا المدينه البلاد باش غتمشي فوقاش غتمشي في لو مونبر دونطري لو 22. الا درتي هنا فرانس وجيتي ل 23 درتي فرانس، يعني هاد السيد هذا غيمشي بالطائره. اما الا كنتي غتمشي بالقطار او الحافله كدير فرانس وكدير اسبان، لان الفرونتيير الاولى اللي غتدخل عليها الحدود هي اسبانيا، دونك تدير اسبانيا. كنهبطوا هنا وكنديروا اون اونطري بويسكو هو طالب غير 7 ايام، درت ليه انا اون اونطري. الا كنتو غطلبوا كثر كديروا بليزيور، كتحددوا شحال داك كثر، واش 3 شهور ولا 6 شهور. انا درت ليه هنا غير 7 ايام وهبطت هنا درت ليه بلا واخد الفيزا. ها هي وي درتها غير مثال، لان هنا تيقول لك اخر 3 سنوات الاخيره فوقاش الفيزا اللي كانت عندك في اخر 3 سنوات الاخيره. انا درت ليه هنا وي حيت اختها في 3 سنين الاخرى، ودرت ليه اخر فيزا فوقاش بدات وفوقاش سالات وشحال كانت فيها. درت ليه 30 جور وهبطت لتحت بلا داير البصمات، درت ليه وي بلا فايت داير البصمات. كنجيو هنا مور الظهر كنديروا فوقاش غتكون في فرنسا. هادي تحديد ديال فرنسا اللي داير في لوطيل، كدير 7 جور كدير من لو 17 حتى لو 24. انا درت هادي اكسبري، درتها بالعاني، درت كوشي، لان ملي كتكوشي انت بحال هكا هما كيلغيو لك الفورميلير. ما ديروش لي كوشي بحال هكا والراتيراج، ما تجرحوش داك ستيلو ولا تخبشوه في هاد الورقه هادي اللي كتعمروا، ولا في الاسم ديالكم ولا في التاريخ المده اللي كطلبوا. خصها تكون الفورميلير معمره نقيه. انا درت لكم هاد العلامه هادي بلا لا بقات هكا راه هاد الفورميلير كتلغى، هاد الاستماره مشات ما كيفهموا والو فيها لان ضربتيها بالراتيراج. كنهبطوا هنا كنديروا اسم ديال لوطيل، تحت منها كنديروا لوطيل سميتو، اولا كنديروا ليبرجمون سميت داك السيد اللي مصيفط لك البرجمون، وتحت منها كنديروا لادريس ديال لوطيل او لادريس اللي مصيفط لك البرجمون.
وكنجيو لهاد لابارتي هادي. انا عمرت من هاد الجهه اللي اغوش. علاش؟ لان السيد ضامنو باه. ها هي كتبت هنا بريزون شارج دو مون بير. الا كان السيد مستخدم غادي على حساب الشركه كيدير بريزون شارج دو سوسيتي. الا كان داك السيد غادي على حساب المقاوله كيدير بريزون شارج دو لونتربريز. الا كان داك السيد غادي على حساب الميتويال كيدير بريزون شارج دو ميتويال. كل حاجه كتضمنك هنا، كدير الضمانه ديالها هنا. كنتي غادي على حسابك غتعمر في هاد الجهه اللي من هنا اللي على اليمين. ها هي باغ فو ميم، غادي على حسابك. ارجون ليكيد، لي شيك كاين اللي كيدفع لي شيك كيكون ترافل شيك، دوك لي شيك اللي كيتصرفوا برا. كاين هنا كاين ليبرجمون، كاين اوترا بريسيزي، كاين ترونسبور كدير كوشي لا مقطع ريزيرفاسيون ولا مقطع بي الي روتور. ولتحت كاين اوترا بريسيزي كدير بطبيعه الحال اسيورونس كتكتبوا لان هو تيكون معاك وكيقدروا يطلبوه لك في المطار وتيقول لك ورينا لاسيورونس ملي كتكون داخل ديك الدوله. تنجيو هاد لابارتي باردون، تنجيو لهاد لابارتي هادي التحتانيه. هادي تيكون بها الناس اللي كيكونوا مسيطين ليبرجمون، تيكونوا عايشين برا وكيصيفطوا لوالديهم او خوتهم او خواتاتهم وكيعمروا في هاد لابارتي. هذا اللي هذا المول فورميلار ماشي هو اللي يعمر في هاد لابارتي، غيعمر هذاك اللي مصيفط ليبرجمون. كتعمروا ليه لو نون ديالو، لو برينون ديالو، دات دو نيسونس، ناسيوناليتي واش عنده فرنسيه او لا. الا كانت جنسيه كديروا لي فرونسيز، ما عندوش جنسيه كديروا ماروكان. وكديروا ليان دو بارونتي هي لتحت. واش كيجيكم داك السيد اللي مصيفط، واش النسيب، واش ولدك، واش ولد ولدك ولا ولد بنتك. دونك هادو كلهم كتسيني فيهم هنا، او لا ولد العم او ولد الخال. وكتكتبوا الا ما كانتش مكتوبه اوتر ابريسيزي. وكنهبطوا هنا لتحت وكنديروا في اغابا وكنديروا السيناتور وكنديروا التاريخ، النهار اللي غتدفعوا فيه، النهار. والسيناتور تكون محكومه. السيناتور اللي عندكم في الباسبور تسينيوها بحالها. ابار دوك الناس مساكن اللي تيكونوا كبار ما كيكونوش عارفين، حتى لا داروا زيرو ولا داروا شي بصمه كيقبلوها منهم. ولكن الناس اللي تيكونوا جون تيكونوا خدامين انتيليكتويال يحاولوا يتقنوا لا سيناتور اللي عندهم في الباسبور مع لا سيناتور اللي كتكون عندهم هنا في الفورميلار. مي كنساليو فورميلار فشحال الناس ما كيعرفوش واحد الجهه كتكون خصيصه بالناس ديال لادمينستراسيون كيعمروها هنا، هي اللي كتكون السبب في الفيزا ديالك وفي الرفض ديالك وفي لانيولاسيون ديال الفيزا ديالك. ها هي هنا كنجيو لهنا كنلقاو دوكيمون دو جوستيفيكاتيف. هاد الفوق هذا ما معنيينش به، لان كيديروا لك غير كوشي ان تخدمات هاد الفورميلار تخدمات في الكونسولا، حيت كاينين لي فورميلار كيتخدموا في لي فرونتيير وداكشي كيطيح بنادم اون بان كيعمروا ليه تما. دونك نتوما كلكم معنيين هنا في المغرب، دونك معنيين هنا في الكونسولا او لومباساد. دونك تيكوشيو على لومباساد ولا الكونسولا. حنا غنهبطوا الاوراق اللي كتدفعوا نتوما. كنجيو لهنا كنلقاو دوكيمون جوستيفيكاتيف، دوك لي دوكيمون اللي دخلتو نتوما في الكونسولا ملي بغيتو تدفعوا. شنو تيكون مكتوب فيهم؟ تيكون مكتوب فيهم دوكيمون دو فواياج، لان داك الباسبور عندك صالح تيديروا ليه كوشي مزيان انت دزتي. هما غاديين بدقه بدقه حتى كيكملوا لك النتيجه كامله. كتجي لهنا كيديروا لك موين دو سوبسيستانس، لي موين اللي كتدخل معاك. مثلا تيكون بنادم مستخدم تيدخل مع لي فيش دو بي لا سي ان اس اس لي غولفي بونكير، تيدخل مع داك المسائل ديالها كيديروا ليه كوشي. كيجيو لهنا كيديروا لانفيتاسيون، واش عنده لوطيل ولا ليبرجمون، واش مزيانين بجوج كيديروا كوشي. دونك ها هو ناجح غادي في الطريق. كيجيو لهنا كيديروا موين دو ترونسبور. موين دو ترونسبور تيبقى فاكولتاتيف. كاينين حالات اللي كيبزو منك هما تيقول لك جيب لنا البيي تكون مقطعه الي روتور، تيديروا ليه هنا كوشي. ولا ما كانش هما كيلغيوه بويسكو فرنسا ما تاكزيجيش البيي غير لا بغات هي. كتهبط لتحت كيديروا لاسيورونس. دونك عندك بون اسيورونس مصايب اسيورونس مزيانه معترف بها كيديروا لك كوشي. اوتر كتزيد شي حاجه كما تنقول تزيد شي حاجه على الدوسي، هي هذه اللي تيكتبوا لك لتحت شي ملكيات شي لعيبه مهم شي حاجه كتدخلها زايده على داكشي د الخدمه اللي كيطبق عليك. هادوك تكميليين ديال الدوسي حتى هما تيكتبوهم لك لتحت. كيجيو لهنا كيديروا القرار ديالك ديسيزيون، اختبار واش نجحتي او لا سقطتي ولا تانيولات داك الفيزا ولا وقع لها شي حاجه. هادشي هذا كامل ما كتشوفوش، انت كتدفع في الشركه كتمشي في حالاتك. ولكن هاد الورقه كتوصل للكونسولا هكا كتطريطا في الكوميسيون في واحد المجلس تيكونوا فيه بزاف جوج ديال الاعضاء. كاين واحد المجلس جالس كيفيريفي لي بابي ولي دوسي، وكاين واحد المجلس جالس لهيه تيفيريفي لي دوسي اللي تيكونوا فالسيفي مزورين. الا كان شي شبهات عندهم دي زاباراي كلشي كيدوز. الا كانت بالليزر تيبان مزوره، تيبان كلشي التوقيعات شنو كيدار لي غولفي بونكير. هذاك خاص باش كيتانيولا داك الفيزا كتلغى
وكيقدوا يدوزوها للوزاره ولا لجهات السلطات المعنيه الا كان شي تصوير ولا شي تحريف خطير. لهذا تيكونوا جوج ديال جالسين تما. هذاك المجلس اللي كيدوز عنده الاولاني هو المجلس ديال الورقات ديالكم. الا شافوا شي شبهات كيدوزوها للاخرين باش كيديروا ليها المراقبه، ويشوفوا داك الشبهات اللي بانت لدوك المراقبين اللي كانوا كيراقبوا لكم الدوسي اللي غيكونفيرميو لكم الفيزا ما عجبهمش داك الشيء اللي شافوه، لان تيكون عندهم حتى هما تجربه في هذه المسائل. كيدوزوها للاخرين اللي كيدوزوها عبر الات باش كيعرفوا دوك الوراق واش مزورين، اولا كيتصلوا بالهواتف ديالهم الشخصيه اللي تيكون دايرين سبيسيال مع دوك الجهاز باش كيعرفوا داك الوراق واش محرفين ولا مزورين ولا وقع فيهم شي شبهات. ما عليناش نكملوا الموضوع ديالنا. ملي كتوصل هاد الورقه عند دوك اللجنه الخاصه كيدوزوا لك هاد الشيء كامل، تيلقاوه مزيان طريطي مزيان فورميلار معمره مزيان الورقات مزيانين. كيجيو لي كوشي هنا كيديروا لكم الاولى مكتوبه ريفوزي، يعني الدوسي داروا ليه قيموه مزيان لقاو ريفوزي انه غيترفض ما عجبهمش ماشي هو هذاك. دونك تيديروا كوشي في ريفوزي، تيتهز داك الدوسي تيتخشى في واحد البلاصه في واحد البيت خاصه بالناس اللي كترفض لهم الفيزا، وتيبقى داك الدوسي ديالك تما كيبقى معطل حتى كتجي النوبه ديالو كيهزوه يديو على هادشي. كيقول لك راه تعطل علينا الملف ما جاش، على هاد السبب كيدخل الدوسي ديالك وتيبقى مخزن حتى لواحد المده وطرشق ليهم وكيهزوه يديوه لتما ويعطوك الباسبور ديالك. اما الا كان ديليفري يعني خديتي الفيزا تيدوز الدوسي ديالك وتيمشي لواحد البيت اخر اللي تيكون فيه تيخزنوا فيه الناس اللي خداو الفيزات، وكيتهز وكيمشي اكسبريس 2 جور 3 جور بحال صيفطتي شي دي اش ال ولا صيفطتي شي بوست كرونو دغيا كيمشي للشركه كتلقى الجواز ديالك واجد وكيجيك الميساج دغيا وكتجي وكتسلم باسبور اون 3 جور 4 جور كتلقى الفيزا ديالك واجده تسطريطا بالزربه عرفوا شنو كاين شنو عندك خديتيها دونك نجحتي في الامتحان. مي كنجيو لهنا كنلقاو انولي انولا داك الملف ما عجبهمش انولاو. يمكن تانولا داك الفيزا اللي كانت ديجا عندك ولا انولاو ليك حتى وافقوا وتانولات ما تعجباتش. شحال من واحد كيقول لك انا حتى بغيت ناخذها ولقيت انولي فوق الفيزا ديالي دار لي انولي ما فهمت علاش. كيجيهم شي كود تليفون كتجيهم شي وشايه كتجيهم بزاف ديال الحوايج وكي انوليو داك الفيزا ما تيبقاوش خديتيها. مي كنجيو لهنا كنلقاو سي يعني سيركولاسيون خديتي فيزا سيركولاسيون سي ولكن كورت سيجور هي سي ولكن كورت سيجور. ما تقولش راه عندي العام هذاك ما كيتسماش العام هذاك تيتسمى عام ولكن مده قصيره لانك كضرب 3 شهور وترجع في حالاتك. ماشي عام بروفيزوار ماشي عام اللي كتمشي بحال فيزيتور هذوك تيكونوا عام تيجلسوا عام كامله. الا جيتي لهنا لقيتي في تي ال فيزا تيريتوار ليميتي يعني ديك في تي ال كيعطوك واحد الفيزا خاصه كا بارتيكولي هذه كتعطى قليل كتعطى الناس اللي تيكون فئه قليله. فيزا تيريتوار ليميتي واحد الفيزا كتعطى غير في التيريتوار د فرنسا ما كتخرجش على فرنسا ماشي شينغن ما والو ولكن التيريتوار د فرنسا ما تخرجش على فرنسا عندك فرنسا اللي تدور فيها. هذه كتعطى كا بارتيكولي واحد الحاله خاصه ولكن كتعطى قليل واحد الناس واحد الفئه معينه. وبطبيعه الحال لتحت كيديروا لك داك الفيزا اللي خديتي وعطاوها لك تيديروا لك المده ديالها راه لقيتو لتحت بحال اللي كتكون في الاستماره. هنا كتلقاو نومبر دو جور اللي خديتي وتبدا لك وتسالى لك واش خديتيها ملتيبل ولا اون اونطري ولا دو زونطري وكتقاضى هاد اللجنه ديال الكوميسيون. انا وضحت لكم بحال هاد الفورميلار الاستماره بحال الاستمارات الاخرين اللي كاينين في الدول الاخرين كلهم كيتعاملوا بحال هكا باش الناس تعرف شنو كاين. لهذا وضحت لكم الاستماره الطريقه والكيفيه كيفاش كتعمر وكيفيات كيفاش كيديروا لكم في الكوميسيون. انا جاني واحد الميساج بغيت نقولها قبل ما نختم هكا. جاني شي واحد قال لي واحد خينا انا دفعت الوراق خديت الفيزا وواحد معايا ما عرفتوش كيخدا الفيزا ما دفع والو وجاتو الفيزا ما فهمت والو. صيفط ليا شي 3 ولا 4 ميساج. بالنسبه لي انا القناه ديالي انا مخصصه ديال الوراق الناس اللي كيدفعوا بالوراق. شوف قلب على القناه اللي داك السيد كان كيدخل ليها باش خداها بلا فيزا يمكن تلقاها راه موجوده. الا قلبتي في اليوتيوب راه تلقى دوك القنوات اللي تيقولوا انك تاخذ الفيزا بلا اوراق يمكن تدخل ليها. اما انا دخلتي القناه ديالي انا القناه ديالي كلها بالاوراق ما كنديرش الفيزا بلا اوراق عندي غير بالاوراق وكيفاش تجمع الاوراق وكيفاش تهيئ باش تكسب الفيزا ديالك بالجديه بالعمل. والى اللقاء في الفيديو الجاي. بارطاجيو هذا الفيديو اللي عجبكم والى اللقاء مع فوز
في الفيديو الجاي ان شاء الله، ومع السلامة.